عايز اقول لكم الناس خرجت ليه في 2011؟ خرجت ليه؟ لان حاله الرضا المجتمعي ما كانتش موجوده. الناس مش مبسوطه، بس هي مش عارفه مش مبسوطه ليه. الناس مش راضيه، بس هي مش عارفه مش راضيه ليه. ما فيش حاجه مكفيه، ما فيش مدرسه كويسه، ما فيش تعليم كويس. وبدل ما نقول احنا مواطنين ادائنا متواضع، قلنا الدوله عملناها خصم. عملنا الدوله ايه؟ خصم. نعمل دراما. انا هقول اسم، هقول اسم من باب المثال يعني. انا مش باخدكم بعيد عن الهدف اللي انتوا بتقولوه. انا دايما بسجل حاجه واحده، هو الحفاظ على الدوله المصريه وعدم انزلاقها مره تانيه للخراب والدمار اللي كانت ممكن توصل له في 2011. نتيجه ايه؟ نتيجه اسباب حقيقيه. احنا ناس تعبانه وعايزه تغير، صحيح، بس تغيروا ازاي؟ اللي احنا بنتكلم فيه النهارده ده ان احنا نغير اسباب تردينا. انا قلت لكم المثال اللي بداته مع المسؤول اللي في بلجيكا، قلت له انت 500 مليار، انا بقى 400 مليار. وانا عايز اعمل جامعه تدي تعليم كويس، وانا عايز اعمل مستشفى تدي علاج كويس، وانا عايز اعمل مدرسه تدي تعليم كويس. مش الناس تتخانق عشان تغشش ولادها، مش الناس ايه تتخانق عشان تغشش ولادها عشان في الاخر تقول لي انا ابني معايا شهاده شغله لي بقى. اللي انتوا فيه ده كله من 62 ولا من 60 ولا من 50 حتى، هو ده الواقع اللي سبب تردي الدوله ديت فيه. انا قلت لكم قبل كده الكلام ده، ما كلام انا عايش معاكم الحكايه.